يقول المؤرخون: كان أهل المدينة يصل إليهم البر ولا يعرفون من أين يأتيهم. كان الإمام موسى بن جعفر سلام الله عليه يحمل على ظهره، يقول صاحب الفصول: يحمل الورق والعين والدقيق ويطرق الأبواب، يدفع إلى كل أحد ولا يدري من أين يأتيه. هذا دأب، هذا ديدنة. وكان إذا بلغه عن أحد أنه يشتمه، أكو جماعة بالمدينة يشتمون الإمام، يقول إذا بلغه عن أحد أنه يشتمه وصله بالأموال بالبر، يجي ليه الإمام سلام الله عليه يبر، ينقل الأموال، يسأل عن وضعه، يتفقده، وبهذا الطريق يستميله. أما الخلق القرآن: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن. يقول المؤرخون: كان أهل